السلام عليكم، مرحبا بكم معنا. في هذا الفيديو الاول ديال الفيزيك اللي غادي نتعرفوا فيه على لي بارتي اللي غادي نشوفوا في الفيزيك بالنسبه ل اس ا اس في تي و اس في اس تي يو، يعني بالنسبه للبيولوجيا والجيولوجيا. غادي نشوفوا لي بارتي اللي عندنا في هذا الموديول، وغادي نبداو البارتي الاولى. عندنا البارتي الاولى غادي نشوف فيها لوبتيك جيومتريك. بالنسبه للبارتي الثانيه غادي نشوف فيها الراديو اكتيفيتي، والبارتي الاخرانيه اللي هي الثالثه غادي نشوفوا فيها تhermodynamique. بالنسبه للبارتي الاولى ديال لوبتيك جيومتريك، عندنا في الشابيتر الاول غادي نشوفوا فيه لي لوا فوندامونتال والفورماسيون دان ايماج، يعني غنشوفوا فيه قوانين اساسيه في لوبتيك جيومتريك، وغنشوفوا التكون ديال واحد الصوره، يعني غادي نديرو الدراسه ديال التكون ديال هاد الصوره. بالنسبه للشابيتر الثاني غادي نشوفوا دي زابليكاسيون دي لوا ديال ديكارت في واحد لا سورفاس بلون. ومن بعدها غادي نشوفوا في الشابيتر الثالث ابليكاسيون ديال لي لوا ديال ديكارت في واحد لا سورفاس سفيريك، يعني مره غادي نشوفوا في السورفاس بلون، ومره غادي نشوفوا في سورفاس سفيريك. ومن بعدها غادي نشوفوا في الشابيتر الرابع غنشوفوا لي لونتي، واخر شابيتر غادي نشوفوا نو اوبتيك، يعني غادي نشوفوا الاجهزه الاوبتيك، يعني بحال العين، لي زاباري، هادشي. وغادي نشوفوا مثلا الكاليتي ديالهم. غنبداو بالبارتي الاولى ديال لوبتيك جيومتريك، اللي غادي نشوفوا في الشابيتر الاول ديالها اللي فيه لي لوا فوندامونتال والفورماسيون ديماج. غادي نشوفوا واحد لانتروداكسيون كتقديم، ونديرو فيه واحد الغابيل بعض الاشياء في لوبتيك، بعض الاساسيات اللي خص ضروري نكونوا عارفينهم. نبداو لوبتيك التعريف ديالها: la partie de la physique qui s'intéresse à l'étude des phénomènes lumineux perçus par l'œil. يعني l'optique هي بارتي ديال الفيزيك اللي كتهتم لينا بالدراسه ديال الظواهر الضوئيه اللي ممكن نشوفوها بالعين المجرده، بالعين. لا سورس ديال لا لوميير، يعني مصدر ديال الضوء، هي واحد لوبجي كي ايميت ان غايومون، هي واحد الجسم اللي كيعطينا واحد الضوء، يعني كيرسل لنا واحد الشعاع ضوئي. عندنا دي سورس ديال لا لوميير لي طبيعيين، وعندنا مصنعين. عندنا طبيعيين بحال لا سولي ولي زيطوال بحال الشمس والنجوم، وعندنا لي مصنعين بحال لي لومب، يعني المصباح. عندنا ان ميليو، هو واحد ليسباس situé entre un objet lumineux et un récepteur بحال لوي، يعني واحد الميليو اللي هو واحد ليسباس. قلنا ان ميليو يعني هو واحد الوسط هو واحد المساحه اللي كتكون بين واحد الجسم مضيء واحد المستقبل اللي عندنا كمثال هنا العين. بالنسبه للرابع مفرد غنشوفوه هو لانديس دو ريفراكسيون. عندنا لانديس دو ريفراكسيون كاركتيريزون ان ميليو ترانسبارون على لوميير، يعني هو كيميز لينا واحد الوسط اللي كيسمح بمرور الضوء. وكنحسبوه بهاد الغولاسيون هادي، عندنا ان كتساوي سي على في. ان هو لانديس دو ريفراكسيون، سي هي لا فيتاس ديال لا لوميير،
دون لو فيد، يعني السرعة تاع انتشار ديال الضوء في الفراغ، و في هي السرعة ديال انتشار الضوء في هاد لو ميليو اللي خدامين فيه، يعني في الميليو اللي كيتميز بواحد ان اللي هي لانديس دو ريفراكسيون. بالنسبة les rayons lumineux عندنا peut être défini comme un لين ضوء éclairé. الشعاع ضوئي نقدروا نعرفوه كواحد خط مستقيم éclairé يعني مشع أو مضيء. بالنسبة lumière visible يعني الضوء اللي نقدروا نشوفوه، يعني هو لا بارتي دو سبيكتر électromagnétique visible à l'œil nu. يعني هو واحد لابارتي من يعني هو واحد المجال أو واحد الجزء من المجال الكهرومغناطيسي اللي يمكن لنا نشوفوه بعينينا، واللي كيكون ما بين الالترافيولي، يعني ما بين الأشعة فوق البنفسجية إلى الانفراروج وتحت الحمراء. يعني لوندا خاصها تكون محصورة ما بين 0.39 ميكرومتر و 0.76 ميكرومتر. تاني حاجة هي لوبتيك، كينقسم لنا لدو بارتي ديال لوبتيك جيومتريك و البارتي ديال لوبتيك فيزيك. في لوبتيك جيومتريك عندنا هاد لابارتي كتهتم بدراسة ديال تأثيرات الماكروسكوبية ديال لوبتيك، بحال عندنا لا بروباغاسيون ريكتيلين يعني الانتشار المستقيم للضوء، وعندنا لا ريفليكسيون دو لا لوميير اللي هي انعكاس الضوء، وعندنا لا ريفراكسيون دو لا لوميير اللي هي انكسار الضوء. بالنسبة للبارتي ديال لوبتيك فيزيك كديرنا ليتود ديال لا ريلاسيون اونتر لا لوميير اي لا ماتيير، يعني كتهتم بالدراسة ديال العلاقة بين الضوء والمادة، بحال هاد الظواهر بحال لا ديفراكسيون دو لا لوميير ديال بحال الانحراف، وعندنا ظاهرة ديال دانترفيرونس اللي هي التداخل، و ليميسيون اي ابسوربسيون يعني امتصاص انبعاث وامتصاص ديال الضوء من خلال من طرف لا ماتيير.